سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جبت لكم هاد la pommade تاع ارفيا، يعني ولا اروع كما يقول لك. يعني صدقوني يا البنات روعه روعه روعه، يعني ننصحكم وننصحكم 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 بها. صدقوني يا البنات، اللي عندها يماها تعاني من الروماتيز ولا اوجاع المفاصل ولا الالتهاب المفاصل ولا اللي عنده الشقيقة ولا، اقسم بالله غير هذه ما كاش كيما هي. هذه la pommade تاع ارفيا اقسم بالله ما كان كيما هي يا البنات، صدقوني. يعني نعطيها كيما يقول لك، نعطيها 100% كاع، ماشي لا عاد. شوف كاين فيهم الصغيرة كيما هذه دير 130,000 على حساب سعر الكتالوج. حنا نخدمو على حساب سعر الكتالوج من شركة ارفيا. البنات هذه ما تزيدوش، وعلى ما اقول شهيدا كما يقول لك. روعه روعه البنات، روعه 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 روعه، ما كاش كيما هي، صدقوني يا البنات ما كاش كيما هي. يعني شوفوا الاوجاع المفاصل، الروماتيز، الشقيقة، حتى اللي رقبتها تسطر وروعه. شوفوا البلايص اللي جاية، شوفوا للرقبه، للمفاصل كاع هذو تاع اليدين، تاع اللي هكا يديهم يمنا، الوجع تاع اليد، الروماتيز، يعني اللي رجليهم يسطروا في الليل. يعني البنات ولا اروع، هاد الفرماده ما كاش كيما هي، ما كاش كيما هي. راني نقول ونعاود لكم ما كاش كيما هي. ننصحكم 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 بها البنات. اللي تحب دير اي commande ولا تبعث لي sur فايبر ولا واتساب ولا تتصل بيا على الرقم 0559343804، 0559343804. اللي تحب اي commande البنات، التوصيل متوفر كامل للولايات. البنات s'il vous plaît، الجديين فقط لي يكوموندو. ما نحبش انا انسان يلعب في ولا مرا كبيرة تجي تلعب في اليوتيوب ودير commande ومن بعد تطفي التليفون، parce que موالفين يعملوا لنا ذو الخدايم. اللي راكم intéressés برك اللي تبحثوا لي، فهمتوا؟ اللي ماكمش intéressés، اللي شايفه بلي راجلها ما يخلص لهاش، اللي شايفه بلي ما عندهاش باش تخلص، ما كان لها تكوموندي، parce que plusieurs fois داروها لي. يعني انا هذه الامور يعني من الاساس ما نحبش نخدمهم، فهمتوا البنات؟ كيما يقول لك راني دارت لكم توصيل بلا versement، يعني ما تلعبوش بيا وما تتمسخروش بيا، فهمتوني؟ التوصيل متوفر كامل للولايات.